رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. फिर से पढ़े ऊंची आवाज से. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد. ومن يهد الله فهو المهتد. फिर से पढ़े. ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما. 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 مأواهم جهنم. كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاء
آياتنا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا لمبعوثون أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وجعل لهم फिर से पढ़ना قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم फिर से पढ़ें मद को बराबर खींचे قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا وكان الإنسان قتورا
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا फिर से पढ़ें فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا फिर से पढ़ें सीधे होके बैठ के فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا قال لقد علمت ما إلا رب السماوات والأرض بصائر إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا وإني لأظنك يا فرعون مسحورا وإني لأظنك يا فرعون مثبورا وإني لأظنك يا فرعون مسحورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا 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 وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وما
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث لتقرأه وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى फिर से पढ़े ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولي من الذل وكبره تكبيرا وكبره تكبيرا وكبره تكبيرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.